كمي توعلو تخاتلتي مدبات مقالح سبورت نلومي ربع حاد حملة زدالنا يا حفشاو تحست علتاو زيناتات سبورت حيزنا تقربنا لنا مكتتالكم بأخبروت نعدم لومي أمونغو هاجران غانتات إنجليزن ديمقراطية ريبابليك كونغون كومكا بلجيم السنغال زكار صوتات وانج علم دغفتنن أفكار تكعس زغرن بهان قوتاي صبي ولوم وانج علم كاب قعوت على زحسبا زلو هاجران غانتات حانتي زغنت هاجرايت كانتا إنجليز نابز صوتا اتا زبلصت كانتا تقرب تسبيت اللوم هاجرايت كانتا إنجليز نيكروشيا باناما سعيرا مسغانا معرة تفالاليا ناب 32 زرقتاتو كم زغالتي فلتم هاريكين ساكا ديكلان رايس ماركوس راشفورد جود بلينغهام كالوت كواخبتن أفغانتا زلوا هاجرايت كانتا إنجليز كاف كم بعل لويسا وان بيسا كازا مسلو تتصوتي زلوا أفريقاويت هاجرايت كانتا ديمقراطية ريبابليك كونغو حيال وددر كقدما كم زغل قمتات اللوم هاجرايت كانتا ديمقراطية ريبابليك كونغو بكولومبيا تسعيران أوزباكستان رتعام بس بورتغال معرب بمفل لاي نابز مدرك تحلف كيلان رام اتي صوتا ساعات شوعات تدحرق أتري بقاصرا مفراق أفريقا كخونيوم أبقال صوتا بلجيم السنغال ساعات 10 تحت دحرق أتري كتقدميا اتاز بلصت كابتن زبلصا سالساي درجة زحازا غانتات كوينا زحلفت سنغال كاب بلجيم زمصا فتنه كتقاوم مكلخالا كتصنعو كتقدريا بزيكا زي أبقال صوتا دماني حباري انغاريت هاجر أمريكا مس بوزنيا ساعات 3 نايلتي كقدماين دحري بريمير ليج عادي انجليز سرع لا ليغا اسبانيا ناكل 2026 عامه سبورت مدب علاوه ابز جبرلو ام فارق ورحنا حسد جميرو اموداتا ورح غنبت كم زازم افليتوم بمسرت صبصاب بيسكور نايز ليغ ناي قداماي سومن مدب ريال مدريد انصار ريال سوسيداد بارسلونا انصار اتلتيكو بيلباو اتلتيكو مدريد دما انصار مالاغا زكايد نايتن سلسته قندي نايتي ليغان تتسرعلهم فلاماي صوتا ال كلاسيكو مالت امونغو بارسلونا ريال مدريد زكايد صوتا اب ستاديوم كامبنو اب 10 سومن نايت مدب كايديوم فلاماي ديربي مدريد امونغو اتلتيكو مدريدن ريال مدريدن زكايد دما ابشاو اي سومن نايت ليك كايد مخانو بيسكور يحبرم اسبانياويت كلب بارسلونا ناتقعي فيكتور يوكروس نمفرام لعل تقداسنت كوانتلو زي شورناوي اهغراو تصاوتاي غنا بارسنال كصنح دليت كم زلو غليصوم ازود 28 عامتات قعي اب ذكرامات ناب لا اسبانيا كغعز غلص ورتات كوانتلو زي تصاوتاين ارسنالن غن زخونه يخون زغرب ناي مسغار حتو بصنع زسمع كم زي كونه يغلصوم فيكتور يوكروس كابوان جعلم 2026 ابزابو مغلص ينركب مس بارسلونا ادناقي اي كبل كوانت غلص دحرت ارسنال اب قرب اوان ابوانچا بريمير ليج زمزغب تعوت كن ازيا مچيت مخنا بغلصي غليصوم كاب اسبانيا زوتو صبصابات كم زملكتو ارسنال نزوسانات قعي كدشوتو قلطف مدب يبلان يغون بر بارسلونا كاب كباب 60 مليون كساب 67 مليون يورو قعو چرتان تداقريبا ارسنال زرب كتكفت كم تخل منچتات يحبروم دايركتور سبورت كلب بارسلونا ديكون بريزيدنت تا كلب هوان لابورتا ننوح اوان تكاي قديمات كاي روبرتو ليفاندوفسكي مدلاي تحصيرهم اللوم فيكتور يوكروس كابتم قند علاماتات كخون كله انتخنا غن بارسلونا بغصالي بزلوا فاينانساو قدبات واغو اصقامي يغبروم اتلتيكو مدريد نفيكتور يوكروس ناب اسبانيا نممصا زلوا تقداسنت اتوره حيلو كزربلو صنيحلهم ارسنال نفيكتور يوكروس توسخ طر ገንዘብ ጊራ 5 زلات كاي اتلتيكو مدريد هوليان ألفاريز كتقيروز قلص دفار ناي ملوات وعل تلعيلو نيريوم يخون مبركي لامس غار تصاوتي فابريزيو رومانو نزناي ملوات ورتات كنصغون كلهم كابز حليف ألفاريز ناي حلمي معلبيو بارسلونا مخانايو زغلصم انجليزاويت كلب مانشستر يونايتد تاب 2021 كاب بورشا دورتموند 73 مليون باوند كفيلا زساغروتو سانشو دحر 5 عامتات بنصا فانياتوم هلاو افليطا اب مانشستر يونايتد اب صنحلو بداهني 5 عامتات غزيه سانشو ابلو ودرات بدمر 12 شوطات يمزغيبوم እዚ ማለት ድማ 73 ሚሊዮን ፓውንድ ዝወፀሉ ገንዘብ በተን ሾቶታት ምዝትመን ንሓንቲ ሾቶ 6.8 ሚሊዮን ፓውንድ ከፊላትለን ማለት እዩ
ሳንቾ ኣብ ማንቸስተር ዩናይትድ ኣብ ጽናሐሉ ግዜ ምስ ሓፈሻዊ ውጽኢት ክናጻጸር እንከሎ ኣብ ታሪኽ ፕሪምየር ሊግ ካብ ዝኸበረ ምስጋር ተጻዋቲ ኮይኑ እንተኾነ ግን ውጽኢት ከመዝግብ ዘይከኣለ ተጻዋታይ እዩ 83 ጠቕላላ ጸወታታት ተጻዊቱ 12 ሾቶታትን 6 ኣሲስትን ድማ ኣበርኪቱ እቲ 73 ሚልዮን ፓውንድ ብጠቕላላ ኣብ ሾቶ ዝገበረ ኣበርክቶ እንተዳሪና ድማ ንሓንቲ ልዕሊ 4 ሚልዮን ፓውንድ ከፊላትለን ጃዶን ሳንቾ ን5 ዓመታት ኣብ መዛግብቲ እታ ክለብ ኣብ ዝነበረሉ እዋን ኣብዚ ዳሕረዋይ ግዜ ዳርጋ ፍርቂ ካብ ኦልትራፎርድ ርሒቑ እዩ ኣሕሊፍዎም ኣብ 2023 ምስ ኣሰልጣኒ እታ ክለብ ነበር ኤሪክ ተንሃግ ዘጋጠመ ባእሲ ኣብታ ክለብ ዝነበሮ ትራብ ብኣድማዒ መንገዲ ደው ኢሉ እዩ ከም ውጽኢት ናይዚ ድሕሪ ወርሒ ነሓሰ 2024 ግጥም ኮሚኒቲ ሺልድ ምስ ማንቸስተር ዩናይትድ ሓንቲ ተወዳዳሪት ጸወታ ክጻወታ ኣይከኣለን ዝተረፈ ውዕሉ ብልቓሕ ኣብ ቦርሻ ዶርትመንድ ቸልሲ ኣስቶን ቪላ ከም ዘሕለፎ ይፍለጥ ኣብ መወዳእታ ዩናይትድ ን12 ኣዋርሒ ዝጸንሕ ናይ ምንዋሕ ኣማራጺ ነይርዋ እዩ ነዚ ግን ከይተሓስቦ ብምምራጽ ኣብ ክንዲ ውዕል ጌራ ዋጋ ጉዲላ ክትሸጦ ምፍታን ነታ ኣብ ሰሙን 250,000 ፓውንድ ከም ዝረክብ ዝሕብር ደመዙ ሙሉእ ብምሉእ ካብ መዛገባ ክተጽርዮ ወሲናላ ናይ ምዕራብ ለንደን ክለብ ቸልሲ ምስ ናይ ጸጋም ተኸላኸላይ ራዮ ቫሌካኖ ፔፕ ቻቫሪያ ብውልቃዊ ውዕላ ተሰሚዓ ከም ዘላ ተገሊጹ እዚ ወዲ 28 ዓመት እስፓኛዊ ተኸላኸላይ ቀጠልያ መብራህቲ ብምሃብ ኣብ ትሕቲ ሓድሽ ኣሰልጣኒ ቻቢ ኣሎንሶ ክጻወት ናብ ብሉዝ ክጽንበር ዘለዎ ድሌት ኣፍሊጡሎ ኣብ ውልቃዊ ውዕላት ኣብ መንጎ ቸልሲን እቲ ተጻዋታይ ሙሉእ ብምሉእ ኣብ ስምምዕ ብምብጽሑ ምስ ራዮ ቫሌካኖ ቸልሲ ዝግበር ዝርርብ ድማ ጽቡቕ ይስጉም ኣሎ ክለብ ቸልሲ ቀዳማይ ጨረታ 9 ሚልዮን ዩሮ ወይ 7.7 ሚልዮን ፓውንድ ኣቕሪባ ተነጺጉ እኳ እንተነበረ በቲ ናይ መወዳእታ ስምምዕ ከም ዝተዓጽወ ግን ይግለጽ ኪላ ምስጋር ተጻዋቲ ፋብሪዚዮ ሮማኖ ቸልሲ ነዚ ውዕል ኣብ ቀረባ እዋን ንምፍጻም ልዑል ተስፋ ከም ዘለዋ ጸብጺቡ ይርከብ እዚ ከምዚ ለናሃሎ ማርኮ ክሪያ ኣብዚ ቀረባ እዋን ናብ ሪያል ማድሪድ በ51.8 ሚልዮን ፓውንድ ከም ዝተሸጠ ዝፍለጥ ኮይኑ ቻቫሪያ ግን ቀጥታዊ መተካእታ ናይ ተጻዋታይ ኮይኑ ክጻወት ከም ዘይክእል ይንገር እዚ ማለት ሆላንዳዊ መንእሰይ ተኸላኸላይ ጀራል ሃቶ ኣብ ጸጋማይ ሸነኽ ቀዳማይ ተሰላፊ ኮይኑ ዝዓበየ ተራ ክጻወት ትጽቢት ይግበረሉ ቻቫሪያ ምኩር ብምዃኑ ከም ባህላዊ ናይ ጸጋም ተኸላኸላይ ክጻወት ወይ እውን ከም ኣጥቃዒ ኣብ ናይ ጸጋም ክንፊ ክጻወት ዝኽእል ተጻዋታይ እዩ ምስቲ ኣሎንሶ ኣብ ባየር ሌቨርኩዘን ዝጥቀመሉ ዝነበረ ታክቲካዊ ተዓጻጻፍነት ድማ ዝማጣጠን እዩ ኢጣልያዊት ክለብ ኤስ ሚላን ንሓለቓ ጋንታ ክለብ ሊቨርፑል ቨርጅል ቫን ዳይክ ዋላኳ መደባት ሊቨርፑል ቀጻል እንተሎ ንምስጋሩ ብልዑል ድሌት ትግምግም ምህላዋ ተገሊጹ ድሕሪ ምዝዛም ክብሮ ወሰን ክለብ ጎንሳሎ ራሞስ ካብ ፒኤስጂ በኣስታት 74 ሚልዮን ዩሮ ምስጋሩ ትኩረት ሚላን ብግልጺ ናብ ምሕያል መስመር ምክልኻል ኣብ ትሕቲ ሓድሽ ኣሰልጣኒ ሩበን ኣሞሪም ተሰጋጊራላ ከም ውጽኢት ናይዚ ድማ ላ ጋዜጣ ደሎ ስፖርት ከም ዝሓበረቶ ቫን ዳይክ ኣብ መጀመርያ ብዝላታን ኢብራሂሞቪች ዝተደፍአ ናይ ሕልሚ ዕላማ ተባሂሉ ይቁጸር ከም ዘሎን ሕጂ ድማ ንገምጋም ናብ ወናኒ ጀሪ ካርዲናለ ኣካየድቲ ሬድ በርደን በፂሕሎም እዚ ወረስ ሰፊሕ ፍናን ክፈጥር እንከሎ ምስ ሆላንዳዊ ተኸላኸላይ ቨርጅል ቫን ዳይክ ዝግበር ውዕል ግን ዓበይቲ ሕልኽልኻት ከጋጥምዎ እዮም ፋብሪዚዮ ሮማኖ ኣብ ሚላን ሪፖርት ሳብ ዝሃቦ ጸብጻብ ቫን ዳይክ ኣብ ትሕቲ ሓድሽ ኣሰልጣኒ አንዶኒ ኢራኦላ 101 ታዊት ኣካል ናይቲ ውጥን ምዃኑ ገሊጹ ድሮ ኣብ መቐየር ክዳን ከም በዓል መሐመድ ሰላሕ አንድሪው ሮበርትሰን ዝኣመሰሉ ወሰንቲ ገዳይም ተጻወቲ ዝሰኣነት ሊቨርፑል ሓለቓ ጋንታ ክኸይድ ክትገድፎ ሓሳብ የብላን ቫን ዳይክ ኣብ ኣንፊልድ ናይ መወዳእታ ዓመት ውዕሉ ይኣትሎም ዝመጽእ ሰሙን 35 ዓመት ይመልእ እኳ እንተኾነ መሪሕነቱ ግን ነታ ናይ ፕሪምየር ሊግ ጋንታ መተካእታ ዘይብሉ ኮይኑ ይዝረአ ካልኦት ጸብጻባት ከም ዝሓበርዎ እቲ ዝያዳ ተኽእሎ ዘለዎ ዕላማ ንቫን ዳይክ ዝግበር ውዕል ንምእማኑ ዘጸግም ስርሒት ስለ ዝኸውን ሚላን ብሓንሳብ ጌራ ንጎንሳሎ ኢንያሲዮ ትስዕበላ እዚ ወዲ 25 ዓመት ናይ ማእከል ተኸላኸላይ ፖርቹጋላዊት ክለብ ስፖርቲንግ ሊዝበን ኣብ ፖርቹጋል ብሓባር ካብ ዝነበሮ ግዜ ጀሚሩ ብኣሞሪም ኣዝዩ ተፈታዊ ተጻዋታይ እዩ ካብ 30 ክሳብ 40 ሚልዮን ዩሮ ከኽፍል ድማ ትጽቢት ኣሎ ናይ መወዳእታ ዜና
قديم حلاو لدات مانويل نوير كاب هاغراويت كانتا جرمن تروتا كمزوة أفليتوم هاغراويت كانتا جرمن أبوان جعلم كلتا شحن سران شدشتن بهاغراويت كانتا باراغاي بفوتسم كل عتسعيرا كابتو ددر دحر موسى هاده كابتوم عبيتي حلو تردات إزعلم زخون مانويل نوير كاب هاغراويت كانتو تروتا كمزوة أفليتوم دحريني 17 عامتات مس هاغراويت كانتا جرمن نغوس حلو تردات زبل ساغواز توابو نوير أمبل 4 عامتو تروتا كمزوة يزنقار أب عوت وانشا علم كلتا شحن 14 جرمن عبت راس تصاوت مانويل نوير بدمر حموش تجزي وانشا علم نهاجر وكيل بمستاف تاريخ صريحيوم زي بجنناتو نهاجراويت كانتا جرمن السرح لا بوزح زرن نقصرح زفلت النوير بزعباز وسان بزهبه مقلسي ماليات جرمن تخدين نهاجري موكالي عاب كبرن حابن نيرو حجن غتصالي ولدون زنبرن بوتا كغرفو تخكل غزي يلوم نير فلما ابن حسن كلتا شحن 24 تروتا وصي كوان تنبرم انتخون جن قدم وانش علم كلتا شحن 26 باسلطان جوليان نغال سيمان بسنكن نوح اوان اب العلم مارك اندري ترستغن زغاط مهرمتي نافتا غانتا كملس تجديدوم سلام كتتالكم نمسجن حجي زبلنا مدبات سبورت نزوم كنقاتلو مصنحنا يمسلو نيروم ابز غصل مدب بخالي تعستو كساب نراخب سلام وسناي نقولنا